بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدي اليوم إن شاء الله المحاضرة الثانية من محاضرات الاندوكراين. تكلمنا بالمحاضرة السابقة، تكلمنا عن البيتيوتري جلاند وintroduction about the endocrine system، وحكينا على الجروث هرمون disorder and growth hormone deficiency، growth hormone insensitivity، وحقيقة حكينا وتكلمنا شلون يبدي الساين والسيمتوم، investigation، how we treat. اوكي، واتمنى ان تكون المحاضرة كانت واضحة. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن موضوع جديد، وهذا الموضوع هو الثايرويد جلاند. الثايرويد جلاند one of the most important glands in the body, also responsible for growth, and any disorder will affect the outcome of the patient and children. تعرفون احنا نتعامل ويا growing child. أي defect بالgrowth will affect the outcome and sometimes affect the physical and physiological, affect the patient physical and physiological. Physical معناتها البادي maturation، زين، و physiological it means the function، the higher function and different function of the patient. Okay. Thyroid gland disorder, etiological class. What is the objective؟ يعني شنو الاشياء اللي لازم نعرفها بهاي المحاضرة. نعرف لازم الاتيولوجي شلون دا يصير مالت الثايرويد جلاند ديسوردر، واحنا عاده عندنا ثايرويد جلاند ديسوردر ايذر هايبوثايرويدزم او هايبرثايرويدزم. الموست كومن هو عندنا الهايبوثايرويدزم. اكو هايبرثايرويدزم وان شاء الله نتطرق لها، واكو اماكن صور بيها، واكو الهايبوثايرويدزم. الهايبوثايرويدزم الموست كومن هو الكونجنتال. طبعا ليش مهمه الهايبوثايرويدزم؟ مهمه لانه اي ديلي بالدايجنوسيس معناته راح ينطينا طفل هانديكاب وطفل معوق، وفي بعض الاحيان يقول لك ما راح نلحق وما راح نستفاد من التريتمنت if the treatment is delayed. فلازم هنا الثايرويد جلاند كونجنتال هايبوثايرويدزم لازم يكون الدايجنوسيس as early as possible، حتى لو بالايام او اليوم الاول الثاني الثالث من حياه الطفل، لانه الثايرويد disorder in such age will affect the mentality، زين، وبعدين ما يفيد الندم ولا يفيد العلاج. Okay, so the etiological classification of the congenital hypothyroidism, we have the primary hypothyroidism اللي هو defect of the fetal thyroid disorder development اللي هو نسميه dysgenesis. This is the most common thyroid dysgenesis. Defect in thyroid hormone synthesis. تعرفون الثايرويد هرمون هم T3 and T4. و defect in the thyroid hormone transport، مرات موجود الهرمون بس ماكو فد شيء نقله، او اكو خلل وين بالصنع مالته، او موجود الهرمون بس ما يشتغل resistance in the receptor level، resistance to thyroid hormones. اكو maternal antibodies، ممكن congenital antibodies عند الام تسوي لي بلوك للثايرويد هرمونز عند البيبي، او sometimes iodine deficiency اللي هو very very important in the synthesis of the thyroid hormones. Maternal medication like iodide، amiodarone اللي هو كوردارون، ماثيمازول، رادي ايودايد، هاي كلها ممكن affect the thyroid function. وإذا تشوفون هاي الصورة الشهيرة اللي هي كمان موجودة بالتكست بوك، كل الطبعات هي باقية. هذا طفل قبل التريتمنت وهذا طفل نفس الطفل بعد التريتمنت، وإذا تشوف شلون صار الفيتشرز وصار تغير الشكل مالته بعد ما كان كلامسي ديبرسيف، وبدأ إنه شلون ريبليسمنت وبدأ يرجع نورمال. هاي صورة حقيقة سوري لبيشنت عمره تقريبا العمر البون ايج 3 سنوات ونص، والكرونولوجيكال ايج العمر الزمني مالتها 5 سنوات. شوف قد عندها تاخر تقريبا 1.5 سنة delayed diagnosis. خطيه هاي الطفله. طبعا احنا هنا راح نعرض صور مرضى وضمن واجبنا وضمن مهنتنا انه لازم ناخذ البيرميشن مالت الفاميلي يلا نعرض الصور. حقيقه اي صوره
لاي بيشنت هنا هي محض خصوصيتنا، واللي نرجوه من عندكم ان شاء الله انه هاي تبقى الصور هي مليانه مال ريال بيشنت، مال مرضى حقيقيين ما نريد تتداول هواي. احنا نخلي هذه الايضاح هنا بعد ما اخذنا الاذن من الاهل انه يسمحوا لنا نعرض هاي الصور مالت المرضى للايضاح وللتعريف حتى تعرفون ايش قد هذا الديزيز از فيري امبورتنت. بدي اشوف هاي البنيه خطيه عمرها 5 سنوات، عمرها الزمني والحقيقي بس عمرها العظمي حدود 3 سنوات ونص، فبكل شيء ديليت خطيه. سنترال كوزز اللي هو ديفكت بالبيتيوتري، ما تعطينا تي اس اتش ثايرويد ستيميوليتنج هرمون يسمونها تي اس اتش ديفشنسي، او ايزوليتد ثايروتروبين هرمون ديفشنسي، او مالتيبل كونجنتال بيتيوتري هرمون ديفشنسي، جزء من اكثر من هرمونز بالبيتيوتري ديفكت، والقسم من عندها اللي هو تي اس اتش، فممكن يكون part of the multiple pituitary disorders. اوكي، نجي how the patient with congenital hypothyroidism presented to you. يعني sign والسيمتوم، يعني شلون يجيني، شلون اعرفه، شنو الاشياء المهمه الرئيسيه اللي بالطفل يخليني اشك انه عنده congenital hypothyroidism. As you know, most cases of the congenital hypothyroidism are asymptomatic. شوف ايش قد مهمه هاي النقطه، خلي جوها خطين، ما عندهم علامات واعراض because the partial transplacental passage of the maternal T4 لانه بعد ما اخذ من امه ثايرويد هرمونز فما راح تطلع عليه ساين وسيمتوم. وهاي الصوره نفسها عدناها عليكم. So the main sign and symptom of the congenital hypothyroidism نبدي بالnormal weight and length at birth. شلون البارحه قلنا بالجروث هرمون also normal weight and length at birth. بالبدايه ما راح يبين عليه شيء لانه ما اخذ من الام هرمونز. يصير عندهم وايد anterior fontanelle، تبقى اليافوخات الاماميه والخلفيه مفتوحه ومتوسعه. يصير عندهم feeding difficulty، صعوبه بالرضاعه، زين، and choking sometimes، ممكن الطفل يرضع ويغصغص، and delayed teeth eruption، تتاخر عندهم الاسنان. constipation not responding to treatment with umbilical hernia، يصير عندهم قبض خطيه ويصير عندهم فتق حول السره. انا هاي خلها بالخط الازرق لانه موست كومن نشوفه هوايه، هي واكو فد ساين اخرى هم خلها بالخط الازرق باللون الازرق. broad hand and short fingers، developmental delay، hoarse voice، صوتهم يصير خشن، and they do not learn to talk، ما يعرف يحكي خطيه. slight enlargement of the head because of the myxedema، prolonged physiological jaundice، early sign من العلامات المهمه انه يبقى عنده بصمار عمره يوم، يومين، 3 ايام، اسبوع، اسبوعين، طول حتى شهر. prolonged physiological jaundice and mainly direct type. طبعا هو mixed direct و indirect، but is mainly direct type. cry little، ما يبكي هوايه خطيه، وسليب much وهواي نايم، poor appetite وفوقه ما يرضع. genital edema، slow pulse، cardiac murmur with macrocytic anemia. Macrocytic anemia, not micro and not normal. Macrocytic anemia. Dry scale skin and little perspiration. عندهم قلة بالتعرق وجلدهم يصير ناشف. And physical and intellectual impairment increase with age with a delayed sexual maturation. هاي اللي حكيناها هسه سيمتوم مال congenital hypothyroidism. نحكي على اللاب فايندينج حقيقة is very very important. الهيل بريك، يعني ناخذ له قطرة من الكعب مال القدم مالته between 2 to 5 days، باليوم الثاني إلى الخامس of age، عن طريق فلتر بيبر بلانسيت نشكه بالكعب مال رجله وتطلع لنا قطرة نخليها على اليمين، نخليها على فلتر بيبر وندزها للمختبر. Serum level of the T4 and the free T4 usually low. T4 and the free T4 usually low. And T3 may be normal and usually not helpful in diagnosis. T3 مو كلش مهم بالتشخيص. ECG show slow voltage and echocardiography may show a pericardial fusion. This is lab finding. Regarding the radiological finding، كل نشوف بالأشعة إذا دز أشعة شو أشوف بيها يعني؟ image. أشوف retarded osseous maturation، تأخر وتخلف عندهم بالعمر العظمي at birth in 60% of the cases. يصير عندهم شو اشوف عنده بالولاده؟
بالولاده احنا كل طفل يطلع للدنيا distal femoral epiphysis and proximal tibial epiphysis normally present at birth. كل طفل يطلع للدنيا الديستال فيمورال ابيفيسيس والبروكسيمال تيبيال ابيفيسيس موجوده النيوكليوس اللي من عندها يصير بون، بس ذول الاطفال ما عندهم are often absent. فمن الاجزاء اكس راي اوف ذا لور او يعني قريب عني جوينت اشوف ماكو هنا الابر تيبيال واللور فيمورال ابيفيسيس absent. deformity او peaking of the 12 thoracic vertebrae or first or second lumbar vertebrae is common defect peaking يعني شلون معوجه محدده. skull show wide sutures من اسوي له اشعه على الراس اشوف اليافوخات مفتوحه والخطوط اللي السوتشرز السكال سوتشرز is open. large and round cella torsica. السله تورسيكا اللي تقعد بها بتصير تكون كبيره و round shape. So the treatment is very very important. طبعا you should start the treatment as early as possible and should start treatment when the diagnosis is settled. لازم تبدا treatment. التريتمنت هو هرمون ريبليسمنت. It's very very important to start هرمون والحمد لله موجود على شكل تاب، الموجود المتوفر في السوق على شكل تاب. اكو حبايه ام ال 50 من مايكروغرام واكو ام ال 100 واكو ام ال 150 مايكروغرام. سوري. نسميه ليفوثايروكسين اللي هو T4. give orally at morning نعطيه الصبح. recommended initial starting dose 10 to 20 microgram per kg حسب الوزن per day، مره واحده نعطيها للصبح. ونشيك السيرم T4 and free T4 and TSH should be checked every 1 to 2 months. كل شهر الى شهرين نشيكهن باول 6 اشهر in the first 6 months of the life. then ورا ما تخلص 6 اشهر كل شهرين الى 4 اشهر نقول له تروح شهرين او تجينا خلال 3 اشهر او 4 اشهر نشيك لك اياها الليفل مال T4 and TSH and free T4 منا لما نوصل 3 سنوات من العمر. زين طبعا احنا التريتمنت ما توقف فيها، تبقى لونج لايف لانه كونجنتال، بس قصدك الفولو اب شلون اسوي له. and T4 taken a week to be normal. من اول ما نبدا العلاج التي 4 هو كان لو والتي اس اتش يوجوالي هاي نورمالي هاي لانه فيدباك ماكو ثايرويد هرمون. فمن اسوي بالدايجنوسيس اشوف التي اس اتش هاي والتي 4 لو. فهنا من انطيت تريتمنت ثايروكسين راح يصير عندي يرجع نورمال التي 4 ويرجع نورمال التي اس اتش، بس ياخذ له اسبوع يلا يرجع نورمال التي 4. بس التي اس اتش هنا الثايرويد ستيميوليتنج هرمون يحتاج 3 to 6 months to come back to normal. يعني مو مثل التي 4 خلال اسبوع يرجع، لا التي اس اتش يحتاج 3 to 6 months to come back to normal. اوكي. prognosis شنو هو التنبؤ مستقبل المرض؟ early diagnosis and adequate treatment from the first week of life result in a normal linear growth. يرجع طبيعي. طبعا اذا ابدي له علاج باول يوم باول يومين باول اسبوع ممكن احصل على طفل يرجع طبيعي. وعندنا اطفال وحتى صورهم للاسف ما نزلتها هنا هسه بصف رابع بصف خامس بصف سادس ابتدائي لانه لقفوا بالايرلي نيونيتال لايف. اوكي. فيمكن يرجع نورمال لينير جروث اند ديفلوبمنت. طبعا variable degree of brain damage ممكن يصير عندهم brain damage maybe contribute. ليش ده يصير عندهم brain damage؟ either delay diagnosis متاخر التشخيص او ما اخذ علاج كامل inadequate treatment ما حسبوا له الجرعه حسب وزنه او poor compliance يعني نعطي العلاج بس الماي ما تعطيه، اكو نجلكشن اكو كذا اكو رورال اريا خطيه صعبه تجي تحصل علاج او صعبه تراجع او هم ما يعيرون اهميه للمرض وبالنهايه انه هو يطلع طفل خطيه متخلف. زين وخاصه بالفتره الحرجه اللي هي بها brain growth اللي هو 2 to 3 years of life. فممكن يصير variable degree of brain damage due to either delayed diagnosis or inadequate treatment or poor compliance. هالاسباب الثلاثه مهمه في حتى نحصل على outcome. اوكي زين. how I follow my patient شلون اتابع المريض؟ طبعا TSH monthly in the first 6 months and then every 2 to 3 months between 6 months to 2 years of age. follow up include ممكن بعد وياها اسوي له growth parameter اشوف له طوله ووزنه واحطها على الجدول، اشوف ديفلوبمنت شو وقت قاعد شو وقت يمشي شو وقت زحف واقران الوقت اتاخر عنهم حتى اشوف التريتمنت مالتي بخاف اكو اذر كوزز. و راديولوجيكال اسسمنت اشوف البون ايج مالته رجع ده يصير يلحق اقرانه او لا. ولاب اسسمنت نسوي له تي 4 ونسوي له تي اس اتش
وسايكومتريك اسسمنت، يجب ان يشوفه طبيب نفساني يحكي وياهم، يحكي ويا الام، يحكي ويا كذا ويا الطفل اذا كبير، يقول لهم انه هذا المرض هو مو مرض خطر، وهذا يعني سايكولوجيكال سبورت. لانه قسم من الفاميليز يقول لك انا شنو اخذ علاج لونج لايف يعني يوميا يتحملون، بس من تشرح لهم المرض وتشرح لهم تاثيره اذا تركت العلاج وكذا وكذا يتقبل. وخاصه هواي فاميليز هم educated little bit، وهم عندهم الدرايه كامله حول مستقبل المرض، وهسه النت مفتوح وهم دا يفتحون ويشوفون الجوجل سيرش، يشوفون الاوت كم مالته والصور مالته، ف they are stick to treatment والحمد لله. هاي الصوره حقيقه هاي مريضه يعني عمرها 10 سنوات، mental retardation، ما ماخذه اي تريتمنت لحد الان. تشوف الشكل مالها شلون خطيه، كلامسي، short stature، intellectual impairment، brain involvement، brain damage، تحكي few words يعني قوه ما ينفهم منها ولا كلمه واحده في صوت خشن. زين وهي اجت بالصدفه طبعا، هاي على مريض ثاني عنده دايابيتس، واحنا شفنا هاي بالصدفه شنو هاي، قالوا والله شفنا عندها هالشورت جروث، هالكلامسي فيس، ديبرسيف فيس، ماسك فيس. زين دزيناها بون اي، طلع بون اي ديليد، دزيناها تي 3 تي 4 تي 4 and تي اس اتش، طلع كلها ابنورمال. بدينا تريتمنت بس اتس ليتل بيت ديليد يعني. اوكي. right now a few words about the hyperthyroidism. النقيض الثاني للهايبرثايرويدزم هو الهايبرثايرويدزم، زياده افرازات الغده الدرقيه. موجوده بالاطفال؟ نعم موجوده بالاطفال. هذا due to excessive secretion of thyroid hormone, and it's caused by نسميها Graves' disease. Clinical features of the hyperthyroidism اللي هو ممكن يكون hyperactivity, irritability, altered mood, insomnia، ما ينامون، poor concentration، قلة بالتركيز، heat intolerance، ما يتحمل الجو الحار، fatigue، weakness and palpitation، عنده خفقان، dyspnea، weight loss، thirst، polyuria and loose stool. فمرات يقول لك يعني احنا نعرف الطفل هذا من يطب السلم عليه كبير مثلا ونشوف اذا عرقان او كذا، هذا عنده thyroid disorders or hyperthyroidism. هاي الساين سيمتوم، انا حاط هاي الصوره وقبالها الكومن فيتشرز والاوفر اكتف ثايرويد جلاند. هذا الطفل اللي تعرفونه انا ماخذ البيرميشن فاميلي، اسمه مرتضى من سوق الشيوخ، يمكن هسه تحولوا للسنتر. خطيه اجى اشوف الاكزوثالموس شلون حاط عليها سهم، وده اشوف هنا الجويترز وحاط عليها سهم، هاي الجويتر. وبعدين الخطيه ورا سنين، يمكن 4 سنين 5 صار عنده دايابيتس، والحمد لله هو سوون كاربامازول جود كنترول، ودايابيتس اون سبكوتينوس انسولين. ساينوس سيمتوم هو ساينس تاكيكارديا، fine tremor, hyperreflexia, moist and warm skin, palmar erythema, hair loss or thinning, chorea, عندهم abnormal movement, osteoporosis, hypokalemic periodic paralysis and psychosis. Lab finding هو high T3 and T4 and free T4 and low TSH، بالضبط عكس مال congenital hypothyroidism، and T3 usually elevated more than T4. احنا قلنا T3 هناك usually not helpful in the congenital hypothyroidism، بس هنا usually help. Treatment هو medication treatment or medical treatment recommended rather than radioiodide or surgery. قسم يعطون اشعاع، قسم يسوون جراحه، لا، هو the best treatment is medical treatment. You can control the disease. الكومن دراجز اللي هو البي تي يو، بروبايلثايوراسيل، and ميثيمازول اللي هو تابازول، اللي هو بوتنت التابازول 10 مرات اكثر من البي تي يو. So initial dose of the methimazole هو 0.25 يعني ربع ملغرام الى 1 ملغرام per kg per 24 hour once or twice per day. Clinical response appear الاستجابه بين ورا 3 ل 6 اسابيع and adequate control even reach 3 to 4 months. Beta blockers like propranolol اللي نسميه الاندرال اللي هو بيتا بلوكر non-selective in a dose of 0.5 الى 2 ملغرام per kg per day. Orally طبعا هذا useful in toxic patient واللي عندهم extra glandular manifestation مثل palpitation, tachycardia، حتى يسيطر لنا على other manifestation. Okay, this is fair enough for the thyroid gland. A few words about the parathyroid hormone and parathyroid gland disorder. And this is the picture of the parathyroid gland. The parathyroid hormone, as you know,
called parathormone secreted by parathyroid gland, which is important in bone remodeling, اللي هو PTH parathyroid hormone secreted in response to low blood serum calcium. إذا عندي السيرم كالسيوم قليل يطلع لي الباراثيرويد هرمون حتى يعوض النقص بالكالسيوم. الكالسيتونين اللي هو نسميه الثايروكالسيتونين، it is a hormone. طبعا هو هرمون هذا also produced primarily by the parafollicular cells in the thyroid gland and act to reduce the level of the calcium. طبعا هنا اذا الكالسيوم عالي مو مثل هناك اذا الكالسيوم قليل. اذا الكالسيوم عالي ممكن يطلع لي الكالسيتونين and opposing the effect of the parathyroid hormone، وهي عكس لنا الشغل مالت الباراثيرويد هرمون. الاتيولوجي of the hypoparathyroidism هم congenital وهم acquired. عندنا انا مقسمها A و B. الاي congenital هو ممكن يكون transient neonatal or familial isolated hypoparathyroidism, or could be autosomal recessive, autosomal dominant, or X-linked. Different type of the genetic disorders. اكو دي جورج syndrome او داي جورج syndrome اللي هو يصير عندهم hypocalcemia ويصير عندهم oral candidiasis and skeletal abnormality, and Sanjad-Sakati syndrome اللي هو short stature, retarded bone growth or retarded growth and dysmorphism. وحقيقة عندي patient هنا إلى صورة موجودة إن شاء الله نشوفها اسمه Sanjad-Sakati syndrome اللي هو due to hypoparathyroidism. بركات syndrome ممكن يصير ذولا نفس الشيء hypoparathyroidism يصير عندهم sensory hearing loss with renal dysplasia نسميه بركات syndrome. هذا congenital. acquired ممكن يكون autoimmune أو infiltrative disorders or maternal hyperparathyroidism and hypomagnesemia lead to the hypoparathyroidism. clinical features. طبعا clinical feature شلون يجيني المريض أبو الهايبوباراثيرويدزم مو هايبوثايرويدزم hypoparathyroidism vary from also ممكن يكون asymptomatic to severe form of the hypocalcemia. muscular pain due to hypocalcemia and cramps ويصير عنده مثل يتخدر بالاطراف مالته are early sign. cramps pain like pain, numbness خدر, stiffness تصلب شويه خطيه, and tingling شلون واحد يشكشك بدنابيس of the hand and feet. Vostok sign or Trozius sign ماخذيها بالباطنيه تعرفوها, او كاربوبيدال سبازم تبدي شلون اللي تتعوج خطيه وتتشنج ما يقدر لها. maybe the only sign. and I have two patients have Vostok sign and Trozius sign. they راجعوني مستمرين on treatment. convulsion with or without loss of the consciousness ممكن يصير عندهم صرع mistaken as epilepsy. وانا عندي patient يمكن من الفضليه خطيه 12 سنه وهو دا ياخذ صار له سنتين ياخذ تريتمنت مال ابيليبسي, وبعدين بالانفستيجيشن طلع هو is not epileptic, ماخذ خطيه بالمصري تريتمنت وهنا بالناصريه, والحمد لله والشكر investigation مالته طلعت hypoparathyroidism, and we stop anti-epileptic drugs and we start with the calcium and G3 level and the patient with good control. Headache and vomiting because of raised intracranial pressure, delayed teeth eruption and dry scaled skin, mucocutaneous candidiasis مثل ما حكينا مثلا بالدي جورج syndrome, and cataract يصير عندهم مي ابيض, Addison disease, pernicious anemia and alopecia. إذا صارت هاي الهايبوباراثيرويدزم جزء من disease آخر نسميه polyendocrinopathy, polyglandular or polyendocrinopathies. هذا البيشنت وسانجاد-سكاتي سندروم اللي هو اسمه علي رضا خطيه, وانا هم ماخذ البرميشن من الفاميلي الوحيد اللي اهله هذا خطيه, والسنتد جروث مدى يزيد نهائيا. علي رضا اثنين هسه صار عمره سنتين و5 كيلوات, يعني هاي كل شهر يجيبونه 5 كيلوات مدى يزيد, والباراثيرويد هرمون مالته لو, والكالسيوم لو, المغنيسيوم is very high. وحقيقه هم خطيه راحوا الى بيروت for further investigation, وبالصدفه هناك التقوا بدكتور سانجاد اللي هو مكتشف المرض نفسه, سانجاد-سكاتي, وهو كان كلش سعيد حقيقه انه شاف هيك بيشنت, وهم هم الفاميلي اقتنعوا انه شافوا سانجاد نفسه, و دا يراجع هسه كل فتره خطيه دا ينزل عنده مرات الكالسيوم او يجي on convulsive state. هذا الانذر بيشنت اللي قلنا لكم عليه 2 years on epileptic drugs, عباس يمكن اسمه, 12 سنه old, were presented with repeated convulsion. كالسيوم مالته شوف 5 و6 بالعشرة, فوسفورس مالته شوف ايش قد هاي, ال10 و8 it's very high. طبعا هو النورمال يعني 5 وجوه 3.5 الى 5 وشوي.
ملغ per deciliters and parathyroid hormone less than 1.2 طبعا normal 2.5 الى 25 nanogram per deciliters and positive Vostok sign. ما كنت ماخذ له فيديو بس ما لقيته بالتليفون شلون دا اسوي الفوستيك sign is very very nice and positive. lab finding هاي المين lab finding patient with hypoparathyroidism اللي هو serum calcium is low 5 إلى 7 phosphorus level is elevated يكون عالي هو 7 إلى 12 هذا البيشنت و ionized calcium and reflects 45% of the total يكون low. alkaline phosphatase may be normal or low. 125 dihydroxycholic calciferol هو D3 active D3 usually low and high in severe hypocalcemia as a feedback mechanism. Magnesium usually magnesium not phosphorus magnesium is normal and parathyroid hormone usually low. So treatment is very very important to start the treatment اللي هو emergency treatment of neonatal tetany. ممكن يكون عنده تشنجات وهو بعده بالneonate period consists of the injection نعطي طبعا solution calcium gluconate 5 to 10 ml or 1 to 3 milligram per kg of the 10% solution نسميه calcium gluconate اللي هو elemental bcalcium 9.3 milligram per ml. ننطي اياها active D3 اللي هو calcitriol also should be active not اكو active واكو inactive calcium. that cholecalciferol inactive. calcitriol هو active form of the D3 should be given initial dose of 0.25 اللي هو ربع microgram per 24 hours with a maintenance dose of the 0.01 to 0.1 microgram per kg per 24 hours. Supplemental calcium in form of the calcium gluconate provide 800 milligram elemental calcium daily or calcium carbonate. هذا regarding the hypoparathyroidism. اكو شيء اسمه pseudo hypoparathyroidism. pseudo hypoparathyroidism او اللي نسميه PHP اللي هو Albright's hereditary osteodystrophy. طبعا parathyroid هرمون هناك راح يكون normal مو مثل هناك يكون abnormal. بالسيدو يكون normal and serum level of the PTH parathyroid hormone elevated sometime even when the patient is hypocalcemic. Peripheral resistance هنا اكو resistance للباراثيرويد هرمون rather than deficiency. ركز على هاي النقطة. And we have two type هو نسميها type A type 1A و type 1B. type 1A اللي هو most common and type 1B هو less common and type 2. طبعا هذا التايب 1 قلنا بي اي وبي تايب 2 اكو موجود هو tissue specific resistance to the parathyroid hormone. كملخص هو الهايبوكالسيميا هاي باراثيرويد هرمون هذا السيدو هايبوباراثيرويدزم هايبوكالسيميا هاي باراثيرويد هرمون هايبرفوسفاتيميا and هذا what we call pseudo hypoparathyroidism. Few words about the type 1 اللي هو most common يصير عندهم tetany is often presenting sign short stocky bald and round face. brachydactyly يعني أصابع تكون عريضة شو اسمه fingers with a dimpling dorsum of the hand. second metacarpal bone involved also involved result in index finger longer than middle. short and wide phalanges bowing exostosis thickening of the calvaria يعني عظام القحف تكون ثخينة أو قوية أو يعني thick تكون. moderate degree of the cognitive impairment تصير عندهم also mental retardation different degree. calcification of the basal ganglia with lenticular cataract هم يصير عندهم مي أبيض. هذا البيشنت نفسه بلسانجات سكاتي. اكو سيدو hypoparathyroidism اللي هو Albright's hereditary osteodystrophy راح يصير inherited disorder. it is similar to pseudo hypoparathyroidism in the presentation. serum level of the calcium and phosphorus usually normal with parathyroid hormone slightly elevated and no resistance to PTH. كل شيء normal بيه. لا شلون اعرف انه هذا عنده سيدو فقط عنده skeletal abnormality والبقيه كلها normal. clinical feature short stature round face يعني شوف عنده clinical feature brachydactyly ectopic ossification of the soft tissue shortening of the fourth and metacarpal bones. diagnosis exclusion of other causes of the parathyroid hormone or hypoparathyroidism and genetic study نشوف عندهم GNAS mutation أو GNAS mutation هذا genetic study. كسمري باختصار هنا احنا سوينا جدول مهم الابيرنس
والباراثيرويد هرمون والكالسيوم والفوسفيت. تاخذ الهايبوباراثيرويدزم الابيرنس نورمال، الباراثيرويد هرمون لو، الكالسيوم لو، الفوسفورس هاي. تجي للسيدو هايبوباراثيرويدزم يصير عندهم تايب اي تايب 1 اي سكيليتال ديفكت عنده، وتايب بي ما عنده سكيليتال ديفكت. الباراثيرويد هرمون از هاي، كالسيوم از لو، فوسفورس از هاي. سيدو هايبوباراثيرويدزم تايب بي يكون appearance مالتهم نورمال، also parathyroid hormone high, calcium low and high phosphorus. Pseudo hypoparathyroidism type 2 normal appearance where high parathyroid hormone and low calcium and high phosphate. Pseudo راح يصير عندهم skeletal defect، يصير عندهم normal parathyroid hormone, normal calcium and normal phosphorus. هذا اخر سؤال نوصل ان شاء الله اللي هو MCQ، وده نشوف regarding thyroid and parathyroid hormone. A thyroxine hormones given at meal time twice daily in hypoparathyroidism. نجينا قلنا صباح. Phosphorus is low in pseudo hypoparathyroidism. شو تقولون؟ هسه احنا حكيناها ما راح اجاوب. ال PTU is more potent than methimazole. من الاقوى؟ احنا قلنا PTU or methimazole ما بدي احكيها، قلنا 10 مرات اقوى. النورمال T3 level in congenital hypothyroidism يكون T3 شو يكون نورمال or abnormal؟ احنا عليه مره ركزنا على T4. و D3 should be given in hypoparathyroidism or no. true or false، فهم موجوده حتى انتم تفكرون بها. وحقيقه خلصنا اليوم، واشكر اصغائكم وانتباهكم. طولنا عليكم، يمكن اخذنا ايش قد بالله وقت، 30 دقيقة ونص، نصف الدقيقة. شكرا جزيلا. أتمنى أنكم استفادتوا شيء وعرفتوا فد شيء، وإن شاء الله نستمر بالثيرد lecture about the adrenal gland disorder. شكرا جزيلا.